دابا غنقومو بدراسة ديال لي كاركتيرستيك ميكانيك دي ماتيريو. مثلا هنا غندرسو لي كاركتيرستيك دو بيتون. لي كاركتيرستيك دو بيتون كنعرفو أن لو بيتون كيتميز بسا كومبريسيون. لا كومبريسيون لا ريزيستونس كيتميز بلا ريزيستونس على كومبريسيون. مثلا غندرسو حني غنعتمدو عليه لا ريزيستونس على كومبريسيون à l'âge de 28 jours à 28 jours. انطلاقا من لي بروفات اللي كانوا سيلندريك كاين هنا اف سي 28 اف سي 28 اف سي 28 ديالنا تكون 20 ميجا باسكال 22 ميجا باسكال تقدر تكون 25 ميجا باسكال الى 45 ميجا باسكال. اغلبيه في لي باتيمون كيخدموا باغلبيه حسب لو كا دو لا ستركتور اللي عندنا حسب تيب دو ستركتور. اغلبيه في الباتيمون كيخدموا لي بيغولوجي كيخدموا 25 ميجا باسكال، ولكن اذا كانت بري كونترينت ولا شي حاجه كتقدر تخدم بكثار ولا شي حاجه حسب لو تيب دو باتيمون. اما بالنسبه للاتراكسيون كنعرفوا ان لو بيتون القيمه ديال في لاتراكسيون ما كيخدمش مزيان. في لاتراكسيون كتكون شويه كتكون فابل، كتكون تقريبا ناقصه القيمه ديالو. كنكالكوليو بحال هكا حسب هاد القيمه اللي عندنا هنا اف تي جي كتيكال 0.6 بلس 0.06 اف سي جي بحال هكا كنكالكوليو. كتكون القيمه ديالها ناقصه بحيث ان اف سي كتكون كبيره بكثير من اف سي دو تراكسيون، بحيث ان كنلاحظوا ان لو béton résiste mieux à la compression. Résiste mieux à la compression. Le béton résiste mieux à la compression. إذا حنا حسب لي زيبوتيز دو كالكول مثلا في ليطا ليميت ألتيم كنعتبروا أن لاتراكسيون هنا كتكون نول. كنبغيو نكالكوليو في ليطا ليميت ألتيم لاتراكسيون هنا راه كتكون نول. إذا هادشي هو. دابا غنتكلم على لو دياغرام دو كونترانت et de déformation par rapport à le béton. Par rapport à le béton من كيوصل لينا لا كونترانت ليميت ديال البيتون. لا كونترانت ليميت ديال البيتون لا ديفورماسيون كتكون 2 pour 1000. يعني خاصنا نعرفوا ان لو بيتون ne doit pas dépasser la déformation ديال البيتون ما خاصهاش ديباسينا 3.5 pour 1000. حيت quand il dépasse 3.5 pour 1000 la structure va ruiner. إذا خصنا نعرفوا أن le béton ne doit pas dépasser 3.5 pour 1000. هنا غنتكلموا على لي كاركتيرستيك داسي. كنعرفوا أن لاسي كيتميز بالميم كومبورتمون دون لا كومبريسيون et la traction. أنه كيخدم في لا كومبريسيون لا تراكسيون بحال. إذا كنلاحظوا هنا أن il y a deux types d'acier. كاين عندنا دو إليس وكاين عندنا او اديرونس HA اللي كنرمزو ليه ب HA. كنعرفوا أن لاسي كيتميز بلا ليميت إلاستيك ديالو. لا ليميت إلاستيك ديالو هي اف او كنرمزو لها ب اف او. مثلا في دو ليس هنا كنلاحظوا اف او كتساوي ديالو 215 ميجا باسكال. هنا اف او ديالو 235 ميجا باسكال. بالنسبه للاو اديرونس اش ا كاينين دو اف او ديال 400 ميجا باسكال و اف او 500 ميجا باسكال حسب باش عندنا في لاستركسيون. ولكن في المغرب مثلا كنخدموا ب اف او 500 ميجا باسكال اش ا او اديرونس. بالنسبه
بالنسبة لي ديامتر اللي كاينين في السوق دون لو مارشي. الديامتر اللي كاينين في السوق كاين ديال 6، كاين 6، كاين 8، كاين 8، كاين 10، كاين 12، كاين 14، كاين 16، كاين 20، 25، كاين 30، 40. أغلبية بالنسبة ل6 و8 كيتخدمو في لي كادر، كيدارو في لي كادر. وبالنسبة من 10 الديامتر ديال 10 جوسكا 20 أغلبية الباتيمون متلقاش كتر من 20 ديال الديامتر ديالو. كيكون في لونجيتيدينال لونجيتيدينال. وبالنسبة لهاد الديامتر ديال 25 حتى 40 كيتخدمو في لي زوفراج دار، تقريبا غتلقاو في لي زوفراج دار. اما بالنسبه لا سيكسيون راه كنحسبوها، لو بغينا لا سيكسيون كنحسبوها ب اس دي. لو بغينا لا سيكسيون كنحسبو بي فوا دي كاري ديامتر كاري سور 4. غيعطينا لا سيكسيون ديال كل حاجه الا بغيتيها. اذا خصنا نعرفو ان لاسيي il a le même comportement dans la compression et la traction، وان لاسي كيتميز بلا ليميت الاستيك ديالو، هنا غنقومو بدراسة لو دياغرام de contrainte et de déformation par rapport à l'acier. كنعرفو ان لاسي كيتميز بلا ليميت الاستيك ديالو هنا dans la traction مثلا هنا dans la traction FE، et dans la compression هنا عندنا la limite élastique ديالو هي moins FE. وكنعرفوا ان l'acier il a le même comportement dans la traction هنا في الفوق dans la traction et dans la compression. هنا comme on voit dans le diagramme هنا اللي كنشوفوا ان dans la traction il y a l'allongement, et dans le raccourcissement, dans la compression كنلاحظوا هنا la limite élastique. كنعرفوا ان la déformation la limite de déformation اللي ما خصهاش نديباسيوها بالنسبه للاسي هي 10% 10 pour 1000 اللي ما خصهاش نديباسيوها هي 10 pour 1000 dans l'allongement et dans raccourcissement moins 10 pour 1000 ما خصهاش نديباسيوها. إذن قلنا أن لا ليميت دو ديفورماسيون اللي ما خصناش نديباسيوها هي 10 pour 1000 ما خصناش نديباسيوها moins 10 pour 1000 dans la compression. إذن بصفة عامة أن كنستنتجو أن l'acier il a le même comportement dans la compression et la traction. Merci de votre attention. شكرا أصدقائي على المشاهدة. ابقوا على جرس حتى يأتيكم كل جديد. شكرا أصدقائي.